دايرين لاباس عليكم، اموركم هانيه كما كتشوفوا. هانتوما جيت باش ناخذ زربيه، زربيه راه هي. غنختار شي وحده فين باش تجيني مزيانه مع الفراش ديال الصالون اللي خديت. ما عرفتش واش نديها في اللون الخضر بحال هذا اللون الخضر هذا، ما يكونش مقارب بزاف الفراش ديال السدادر، ولا نديها في البهاج، ما عرفتش. جيت للدار الحبيبة ديالي، جيت للدار باش ندير الغدا ونصاوب المخاد. شوفوا شريت الجرا هو قداش شنو هو ديك الخارجة كاملة، هذيك راه ديال البونج نعمر خيط ونصاوب الصالون. السعد جاني واحد الحظ من عند ربي نسمع. البارح جاوني السدادر واليوم الصباح. البارح اختي صيفط ليا طلامط الفراش ديال السدادر، شديتهم غير اليوم في الصباح، مشيت لل port جبتهم. المهم طرقت الحانوت دوزت ليه ديال المغاربة، هزيت داك البونج راه فينا هوايا كما كتشوفوا. دابا غادي نكمل الغدا ديالي كما كتشوفوا هنايا. هانتوما كنطيب في الطاجين، وهذيك راه الطحين تما غندير السفوف، ماشي دابا، من بعد غادي نوريه لكم داكشي عاد غنديرو من بعد. ولكن دابا غادي نطيب الطاجين باش نتغدى، فيا الجوع، عرفتي كنموت بالجوع. ومن بعد عاد غادي نمشي نفرش معكم كما قلت لكم الصالون، خليكم معايا. هانتوما الحبيبات ديالي شنو درت له. المهم درت له الوين من الفوق الليمون، ودرت القزبر. المهم انا زربت عليه، حطيته عاد وجدته عاد وريتكم. المهم بحال هكا صاوبته بحال هكا. المهم الغدا خفيف وصافي، درت فيه الجلبانه الخضراء، درت فيه اللوبيا الخضراء، فلفله، بطاطا، خيزو، فلفله حمراء بحال هكا. المهم غادي نغطيه يطيب ونتلاقاو من بعد. كما قلت لكم الزربه جيت زربانه، يعني رجعته يطيب بلا ما وريتكم شي حاجة، parce que الزربانه خصني نتغدى فيه الجوع. خربقته رديته يطيب يتشحر وتقلى وعملت كلشي عاد وريتكم. المهم حبيبات ديال الطاجين ماشي غريب عليكم، نتوما عارفين كيفاش كيدار فيه. انا غير بغيت نشارك معكم داكشي اللي تغديت صافي، هادشي ما كان. المهم خليكم معايا، يلا نمشيو نشوفوا الصالون شنو فيه. هانتوما الحبيبات ديالي كما كتشوفوا خديت هذا الديكور هذا، هانتوما هكا باش نعلقوا في الحيط، عامل بحال هكا فيه ديك قل هو الله احد، ولا المهم شي حاجة ديال القران هكا. وخديت هادو، شوفوا كيفاش عاملين هاد ال vase هذا، هانتوما شوفوا شحال مزيون. غنحطوا ليه في ديك الزوينيه هذه فيها ديال البخور، عرفتي فنه. شوفوا كيفاش عامله، هانتوما كتمشي على هذا الشكل بحال هكا ديال البخور. المهم ديال البخور زوينة، هانتوما صافي. غادي نبقى نفتح هكا ونحط فيها البخور. غادي نعمر هاد اللعيبة هادي في المخاد ونفرش الصالون، وخليكم معايا غادي تشوفوا دابا كيفاش غادي يرجع الصالون. المهم غادي نعمر هاد المخاد هكا الصغيورين، الكبار انا عمرتهم راه هما، وبعد غادي نفرش داكشي هكا. ها هما عمرتهم، عمرت المخاد. المهم هنا شاطرين بزاف، حطيت لي هاد الخنجالي هادي غنخليها حتى نعمر بها المخاد ديال الكاما. المهم بيت نعس ما عنديش المخاد مزيونين، عاد غناخذ ليهم الطاقم ديالهم ليزارات والمخاد ديالهم ونعمرهم. المهم هذا شاطر وشاطر بزاف كاع. غنشوف النص ديال الخنجه، عمرت لي 4 كبار و4 صغار وشاطت لي هادي. المهم جاو بحال هكا، هانتوما غادي ندير جوجات هنايا بحال هكا، هانتوما جوجات. وهنايا جاوني جوجات بحال هكا، وهنا جوجات بحال هكا. هانتوما كيفاش جاو داكشي اختي high classe. دابا غادي ندير هاد الصغيورات هادو ديال الديكور هكا. المهم بحال هكا، هانتوما. انا قلت نخيط لي داكشي يكون. هانتوما كيفاش جاو يا اختي، ما نعاود لكمش. عاد غنخيط وحده، نخيط غنخشي واحد اللعيبة هنايا ديال البونج وغادي ندير فيها هذه بحال هكا، غتجي هذه بحال هكا صافي بحال هكا. غادي ندير ليها هنا هكا وحده، غادي هنايا وحده هكا بحال هكا. يا اختي الطابله اختي اللي جاتني اختي من المغرب، هانتوما شوفوا كيفاش جات. غندير لها المنطيل ديالها دابا بحال هكا. هانتوما كيفاش جات فنه. المهم بحال هكا ديري هكا، جا الصالون بحال هكا هانتوما بحال هكا. هذيك الزربيه عملتها في ديك اللون وفيها ديك الباج بالصقلي باش يعطي ال couleur، يعطي الديكور. المهم بحال هكا، وعلقت هذيك اللعيبة لهيه. هانتوما كيفاش جات صافي، الخاميات بحال هكا. ايوا قولوا لي اختي مبروك على الصالون المغربية الحبيبة. بحال هكا جاتني هانتوما. لكم الطاجين ديالي كيفاش جا. داكشي ديال الزربه كيجي واعر. هانتوما شوفوا هانتوما داكشي اختي لذيذ سريع. المهم الحبيبات ديالي بسلام عليكم، تبقاو لي على خير. ما تنساوش les likes ديالكم، نتوما نسيتوهم بزاف. les likes ديالكم عافاكم. الضوء في الكوزينة ما كاينش، يا سبحان الله، نتوما عارفين داكشي ماشي غريب عليكم. les likes ما تنساوهش، واشتركوا في القناة الناس اللي باقا جديدة، وشكرا بزاف. الله عليكم، bye bye، حتى فيديو اخر ان شاء الله.